وصفة بزاف روعة، سهلة كيفها ما كاش، اللي هي وصفة تاع les gaufres مع مارغرين ديما كي العادة. جربوها وردوا لي رايكم في التعليقات. ناخذ زوج حبات بيض مع زوج مغارف كبار تاع السكر وشوية تاع la vanille ونخلطوا كل شيء مع بعض. انا زدت لها مبشور ليمون للرائحة. هنا نجوزو la margarine اللي هي سر البنة تاع les gaufres. زوج ملاعق كبار تاع مارغرين ديما ندوبوهم ونحطوهم فوق الخليط، ما يكونوش سخونين. La margarine ديما هي اللي رايحة ديرنا la différence في ال goût تاع les gaufres. نحركو مليح الخليط تاعنا ومن بعد نضيفو كاس الا ربع تاع الحليب يكون بدرجة حرارة الغرفه. وهنا نضيفو الفرينه، انا شدت لي قيس كاس وربع تاع فرينه مع نص ملعقة صغيرة تاع الخميره. كنت سخنت هاد البلاطو تاعي spécial gaufres، ندهنو بشوية مارغرين ديما ونحطو كمية معتبره من الخليط تاعنا ونغلقو عليها. وهنا الريحة بدات تعبق، يخرجوا لنا واحد les gaufres مقرمشين وسخونين وطريين و la décoration كيما حبيتو نتوما، les glaces ولا الفواكه. وبصحتكم مع مارغرين ديما ألذ gaufres.